فضيلة الشيخ وفقكم الله، ورد في السنة أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول في ركوعه وسجوده: سبوح قدوس رب الملائكة والروح. يقول: هل يصح لي أن أقولها في الركوع والسجود بدون قول سبحان ربي الأعلى أو سبحان ربي العظيم؟ لا، ما تكفي، لابد. سبحان ربي الأعلى واجب، سبحان ربي العظيم واجب في الركوع، لكن تقولها وتزيد عليها، إذا زدت عليها لا بأس، لأن الرسول صلى الله عليه وسلم لما نزل سبح اسم ربك الأعلى قال: اجعلوها في سجودكم، ولما نزل قوله فسبح باسم ربك العظيم قال: اجعلوها في ركوعكم. فلا نترك قول الرسول صلى الله عليه وسلم، جيب لفظ آخر. نعم. إعداد مشروع كبار العلماء بالكويت، أعزها الله بالتوحيد والسنة.